أنا ولا مهم أنا قبل يمشي يقطع البحر. تي ولا ها؟ لا سي شيطون الوالده سير 10 دراهم الوالد اليوم الزبله وحيده من نسوقوا به فما ضربه يجيبوا لك التجاه غالي كل شيء 20 ليش ماشي اللي كيلو هذاك الراس ضبطت يده زيد اصاحبي لا زيد زاد اليوم راه المنتخب دارتها 1000 فرنك ها ها 1000 فرنك لا هي خليها الزيت 400 ليش بغات طون البوري 3 كيلو في البياسه 3 كيلو في البياسه الله بات لقاها بالله ب 400 لا بيبيع لك الكيلو كاع ومصايبك راه طويل هادي شويه راه راك شويه انت راه بيا سي مليح عطونا هذا سبحان الله الا اللاس فيهم وانا هادوك كونت عليهم شي ناس 400 سي مليح هي انا سمع واش هذيك الطونه 400 ليش واه واه انا عويت لا والله لا تعقبوا عليهم والله يلا الله يسر لك انت الصحه 100 درهم مجموعه لا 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 اوبالا والله لا
صور ربي لابس. هوبا انا اللي ما بغيتش احسن اللي قلت ايه الزمرات هذا زيدي نبيله فين هي نبيله؟ انا نقدر نقلب عليه. ها تبانك ها عصرت عليك ها وتاليها ميريكان سنة وتسعين سنة وتسعين اللهم ميريكان ولا هنا هاي هاي والله ما يصور ليش ولا سوي ولا أكل الأكل أو راح ذا هو الطول لا خلاص طار اللي بيسع البوري هطلع ريال سبيع كانت 400 ريال فيها 3 كيلو بس 400 ريال يصوب عليك بدا شويه الخضره باش ما نمشي. لا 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 400 سبيع افرح ريال بياسة 1000